متتبعي قناة حسن ميكانو، السلام عليكم. اليوم سكودا 2014 اخوان، نص عمارة، 6 الخيل. جات لنا بالليل قبل المغرب واحد شويه. والله الا ضروري خصك، كما كتعرفوا، ضروري خصك تقلب بال pelle كما كتشوفوا. وهذا ال pelle هذا راه ما كيخطانيش، انا ديما معاه. الناس كاع اللي كنت معاهم كنقلب ليهم راه كيعرفوا هذه القضية هذه. هو اصلا كيعطيك بزاف، كيبين لك بصراحه. هذا هو. المهم قلبناها مزيان، سيارة زوينة بزاف الاخوان، راه للبيع عند واحد المتابع ديالي. اللي بغا راه كاينه الاخوان، شي 12 وشوية ان شاء الله يقضي فيها الغرض، 12 و 200، 12 و 300 يقضي فيها الغرض. 2014، مليحة الطوموبيل، ما كاين l'accident لا والو الاخوان. voile ديال الصباغه على برا راه كاين، ولكن voile ديالها نقي، كسيده ما كايناش الاخوان. هذا هو الاخوان، اللي فرزقو يجي ديالو.